السلام عليكم. بما انه هسه العالم كله محبوس بالبيت او محجورين بالبيت بسبب فيروس كورونا، فواحد شلون يقضي وقته قاعد في البيت؟ يعني قاعد في البيت ضوجه اصلا. فبهذا الفيديو حاب اتكلم عن 4 مسلسلات يتكلمن عن الفيروسات، وهم اذا انت تحب تتقرب اكثر للواقع، يعني تعيش الاجواء اللي يصير هسه بالعالم، شوف هذول المسلسلات. انا مرتبن عن اكثر الاشياء تكون منطقيه او قريبه للواقع، فهذا الترتيب يخصني، وهم يمكن اللي راح يشوفه هسه يمكن يتفق ويا رايي. المسلسل اللي بالمرتبه الرابعه واللي هي كينجدم، قصته عن انتشار وباء بس مو بالحاضر ولا بالمستقبل، قبل يعني بال 1800 او 1900 بذن السنين، ما اعرف شو بالضبط. وانا خليته بالمرتبه الرابعه لان الوباء اللي بيها او الاشخاص اللي يصير بيهم الفيروس بعيد كلش عن اللي يصير بالواقع، لان الوباء اللي ينتشر بيها او الفيروس اللي بيها يصيرون اول شيء هم مصاصين دماء، بعدين هم زومبي، بعدين مصاصين دماء، اثنيناتهم سوا. وما راح احكي عن نقاطهم بالمسلسل عن ما اكون احرق المسلسل. المسلسل اللي وراها وهي كلش معروفه وكانت من اشهر المسلسلات في العالم واللي هي ذا وولكينج ديد. هذا المسلسل ماكو داعي راح اقعد احكي عنها هواي، لان هي اصلا معروفه ومشهوره، وكانت اعتقد 3 أو 4 سنوات هي من رقم 1 بالعالم. ذا وولكينج ديد كانت شيء خرافي. مو معنى انه هسه يعني صارت تعبانه، لا، انا اشوف الحدث ان المسلسل حلوه، بس مشاهدينها قلوا لان هواي اشياء صارت بالمسلسل ما عجبتهم، فهذا الشيء خلوهم يتركوا المسلسل. قصتها من انتشار وباء او فيروس بالعالم، وهم نفس الشيء ورا ما يموتون او ورا ما ينعدون هذول الاشخاص هم يتحولون زومبي، وهم مثل مصاصين الدماء تقريبا. وانا خليته بالمرتبه الثالثه لان قصه الوباء او الفيروس اللي بيها شويه احسن من كينجدم، يعني اقرب شويه، مع انه هو نفس الشيء، هم مصاصين دماء او زومبي، بس هو اهم شيء قريب عن الواقع بنسبه يعني يمكن 50% خلينا نقول. لأنهم بها قصص ومجتمعات واحداث، يعني هاي تخليك تشوف انه قريبه للواقع، واما الشيء الخيالي اللي بيها واللي هي الزومبي. ومو معنى انه هذا غلط بالمسلسل اللي يخلوه، لا، لان هي قصتها عن الوباء والزومبي، ونفس ما قلت هم 50% عن القصص والمجتمعات والاحداث اللي بيها، وال50 الباقيه عن الشيء الخيالي اللي بيها واللي هو الزومبي. اما عن المسلسل اللي وراها واللي هي سي، هاي المسلسل واحده من احلى واقوى المسلسلات ب 2019، وعندي هم واحده من احلى المسلسلات الاجنبيه اللي شفتها. يمكن واحده من الاسباب اللي تخليك تشوف هاي المسلسل وراح تحسها قويه وجود جيسون مو بالمسلسل. واللي ما يعرف هذا اكو انا بعالم دي سي وعنده افلام هوايه، او طلع بمسلسل جيم اوف ثرونز واللي هو كارل دراجون، فبس وجود هذا الممثل بهالمسلسل راح تخليك تحبه. وانا خليته بالمرتبه الثانيه لان الفيروس او الوباء اللي بيها احسن من كينجدم وذا وولكينج ديد. وايد يحكون عن هاي المسلسله وماخذيها بشيء جدي، بالاخص الاجانب اللي هم هاي يؤمنون بيها انه هاي نهايه العالم ما ادري شنو. انا عن نفسي مصدق بهذا الشيء، لان اللي مصدقين بهاي الاشياء هم بس الاجانب اللي هم مصدقين بذني انه وباء وفيروس نهايه العالم، وهم هاي عقولهم يعني حتى متوقعين ان الكوارث نهايه العالم راح تصير هسه بهذا الفيروس. على العموم هاي قصتها عن انتشار وباء وفيروس هم بالعالم دمر نصف البشريه، بقوا بس مليونين منهم، وهذول المليون اللي بقوا منهم راح بصرهم. خليته بالمرتبه الثانيه لان الوباء اللي بيها او قصه الوباء اللي بيها كلش منطقيه، يعني مع العلم انه هي صح بالمستقبل، بس ما بيها لا مصاصين دماء ولا زومبي ولا شيء. البشر سووا هاي اخطاء في عقوبه انه من الاله اخذ بصيرتهم وخلوا او بقوا بس مليونين اللي اخذ بصيرتهم. وهذا المسلسل الشغل اللي اشتغلوا عليه كلش قوي، يعني الحلقه الواحده حسب تصريحاتهم من الحلقه الواحده ميزانيتها 15 مليون. مع انه من راح تشوف المسلسل ما حتحس انه هاي الحلقه 15 مليون وصارفين عنها، بس اعتقد صرفوا هواي اشياء بس انه على مود يخليها اشهر مسلسل ب 2019. اما المسلسل اللي وراها واللي هي بالمرتبه الاولى واللي هي ذا لاست شيب. اول شيء قبل ما اقعد احكي عن هالمسلسل، هاي المسلسل كلش احبها وتعلقت بيها. 5 مواسم هي من 2014 ل 2018، ومو لانه انا احب المسلسل خليته بالمرتبه الاولى، لا، هسه ما راح احكي عنها راح تفتهم. قصه عن انتشار وباء او فيروس يقتل 80% من العالم، بس مو اول ما تبدي المسلسل راسا 80% ميتين، لا، هاي المسلسل ترى 5 مواسم يعني مرتبيها ويعرفون شلون مرتبيها. ما راح احكي شوي عن المسلسل لان خاف اوصل الاشياء بيه انحرق، وانا مسويت فيديو حكيت عن المسلسل راح اخليه بنهايه هذا الفيديو. انا خليته بالمرتبه الاولى مو لان المسلسل اللي احبها، لا، قصة الوباء اللي بيها هي أكثر منطقية من كل ذي المسلسلات الثلاثة، لأن أول شيء ما بيها شيء خيالي، لا مخلوقات فضائية ولا غزو ما أدري شنو، ثاني شيء ما بيها لا زومبي ولا مصاصين دماء، وثالث شيء هي أكثر قصة منطقية بين ذي المسلسلات. يعني من 2014 هي نزلت، وبالوقت الحاضر يعني مو هسه ب 2014 هو باعتبار الفيروس بدا ينتشر، فقصة هذا الوباء يكون بالحاضر، وهاي السفينة تكون أثناء واجبها، فكل شيء يصير بالعالم هم بعيدين عنه. قصتها مو بس وباء وفيروس وتعال عالجه وسوي له لقاح وما ادري شنو، لا، قصص ثانية خرافية بيها. لكنه صحيح الفيروس او الوباء هو القصة الرئيسية، بس بهذا العالم اللي عايشين بيه هواي اكو قصص راح تخليك انه
راح تشوفها انه بس مسلسل عن فيروس، بيها اكشن، بيها قصص، بيها اشياء وايد. Permission to go ashore for the last time. Permission granted. Don't do it, Commodore. It's not who you are. Either way, it's over. اذا المسلسلات اللي حبيت اقولها بهذا الفيديو، كل مسلسل حكيت عنها راح اخلي فيديوهاتها بنهايه هذا الفيديو. المهم هنا هي نهايه الفيديو، والله يشفي الجميع من هذا الفيروس.